اليوم ميمتي باش تعطيكم الوصفة الكاملة تاع كسكسي بالفلفل المحشي. شوفوا المنظر، شوفوا البنة، قولوا لنا انتم منين تعملوه كسكسي بالفلفل المحشي ولا. ناخذوا سلق ومعدنوس نقطعوهم ونزيدوا لهم راس بصل ونخلطوهم مع بعضهم ونحطوا اللية باش تعطي البنة لكل حكاية، وفاحنا حبق ونعناع، فلفل هروس، فلفل احمر، كروية وملح، بالطبيعة برغل مديات ميمتي. تنجموا تحطوا روز ولا شوربة معاها زيت زيتونة. خلطوا ونزيدوا عظمتين هي اللي بتشد الخليط الكل كاي مع بعضه. نحلوا الفلفل متاعنا ونزيدوا ننظفوه ونعبيوه بالخليط. تنساوش تنقبوا الفلفل من جنبات باش تدخل فيه المرقة، نعملوا له الغطاء متاعه. تو نغليو ماء في القدرة متاعنا ونحطو كاس زيت زيتونة، نزيدو كعبة طماطم مقطعة ومغرفتين طماطم محكوك وراس بصل للبنة ومغرفتين فلفل أحمر للنكهة ومعاه الملح وبالطبيعة كعبة سنارية.